بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. حبيباتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى كلكم تكونوا بخير في صحة جيدة رب العالمين. كيما راه واضح اليوم راهي مشترياتي الشهرية تاع المواد الغذائية. حبيباتي شريت الأساسيات تاع الأساسيات، الغلا والكوا الله المستعان وخلاص. كيما على بالكم أنا زوج متقاعد ولا إله إلا الله محمد رسول الله، يسلك على 17 شهر. انا كنت تاخرت في المشتريات تاعي، لكن واش عليه اليوم وين سهل ربي وشريتها، جيت حبيت نقتسمها معاكم. هذا وين دخلت كما قلت لكم واش خاصني برك، الشيء اللي خاصني جبته، اللي عندي من قبل يرحمك الله. كما قلت لكم حبيباتي شريت غير واش كان خاصني واش راني محتاجه وخلاص. نبداو به حبيباتي. شريت قرعه تاع زيت غير تاع ايطاليين برك كما راه واضح. هادو les sachets اللي جبت فيهم. سامحوني حبيباتي débarrasser السام. كما قلت لكم هادو اللي مازال لنا 24 يوم على العيد الكبير نكونسوميو هادو يرحمها ربي برحمته. قلت لكم قرعه تاع زيت اكيد، بيض تاع حليب لحظة هذا اكيد كان ندير 55، قرعه تاع زيت 25. كاين الاسعار اللي على بالي بيهم، كاينين اللي لا لا. لا اله الا الله محمد رسول الله. شريت paquet تاع قهوة المرة هذه، جبت بونال هذه كانت مدايره 29000، كاين اللي يبيعوا فيها 30، كاين اللي يبيعوا فيها ب 28. الاسعار حبيباتي ما نقدرش نفيدكم بزاف على خاطر كل واحد كيفاه راوي يبيع. جبت وحيده تاع لابيل هذه مدايره 19000، جبت غير وحيده برك والبركة الصحة والهنا. وحيده تاع طماطم تاع الحارة كانت مدايره 16000. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذو les pâtes جبت السكر حبيباتي، سكر 9500. لا اله الا الله محمد رسول الله. جبت زوج. جبت نعيمه هذه تاع عمر بن عمر كانت مدايره 18000، كانت غير ب 17، دوك راهي ب 18. نجيب هذه الرقيقة، حابة ندير منها مسفوف، حابة نديرها حبيباتي بالخضره. المهم نحب نجيب هذه الرقيقة. جبت حبيباتي شكاره تاع الربح، نربحو كل ان شاء الله يا رب العالمين، الربح للجميع ان شاء الله. جبت وحيده تاع كاريدو تاع روز، هذا روز مفور، مع انه عندي في stock. كيفاه ندير حبيباتي طريقتي انا، نهز هذا نحطه في stock ونجبد القديم. هذه هي الطريقة تاعي باه المواد الغذائية تاعي كل ما تفسدش وتقعد لي. قالتها المراة مده اطول، يقعدوا لي حتى قالتها المراة منين نحتاج نجبد وخلاص. هذه هي كيما قلت لكم. هذا روز مفور وحيده تاع مقارون. المقارونه جبت على زوج جهات، جبت زوج هادو تاع coupe. كيما قلت لكم حبيباتي انا الروز اللوبيا عدس نستهلكهم الشتاء والصيف، ما نقول لكمش ما ناكلهمش في الصيف، مرة على مرة، ماشي كل يوم، ماشي مرة على مرة. نديرو les pâtes، نديرو العدس، نديرو اللوبيا اكيد. ولا عنده يقدر ما حبش ياكلهم الا غالب، كل واحد وظروفه. قلت لكم شوية تاع les pâtes هادو تاع بن حمادي مدايرين 8000، ها كيفهم كيف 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 هما كيف هادو تاع سيم نفس السومه. كل عاد البحر كل مالح. جبت حبيباتي هذه تاع كيلو، هذه كيلو سباغيتي، هذه تاع كيلو حتى هي تاع اكسترا بن حمادي. هذه اكسترا كتبدا 18000، هذه كيلو، ها كيلو ماشي 500 غرام. سليت لحبيبتي تاع البركة 8000. هيدا تاع ال vermicelle ولا الدويده، حنا هنا في قسنطينه نقولوا الدويده. الدويده حبيبتي ساعات نديرها بالحليب، ساعات نديرها نفورها، كل مرة كيفاه. المهم صح حاجة ما تقضيش في الدار. انا هذه للامانة دوك راح نهز نحطها في stock ونجبد وحده من stock باه ما نشوف la date تاعها، نهز هذه نحطها في stock وتاع stock نجبدها. وشفتوا حيدتها لاباس. هذا ثاني قلت لكم هنا ندير شوية برك، ندير نص شكاره تكفي وتوفي، نديروها غدا وعشاء. هذه الكماليات اللي جبتو حيده تاع كاطو هذا تاع ماكسول، بنتي باه تفطر صباح، على بالكم ما تفطرش. هذا هما حبيباتي المشتريات تاعي البسيطة المتواضعة، لا كماليات لا والو. الحمد لله ربي طيح البركة وخلاص. هذا ما نقدروا نقولوا. الاسعار نار وكل شيء راهو زايد. كاين des supérettes تلقاي فيهم الحاجة تلقاها طايحة، وكاين انه حاجة تلقاي كل شيء نار شعله حبيباتي. ربي يرزق الزاوية مسكين. هذا ما نقولوا. اللي وصلت معايا هنا ما تنسانيش بهذيك البصيمه، راح تعاوني بها بزاف اكيد. تطلع القناة ان شاء الله. ما تنسونيش دعموني، partage، like و partage، في ميزان حسناتكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.